الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فبراءة للذمة، أشهد لله وبين يدي الله أن الشيخ الإمام لا يستنكر ولا ينكر ولا يتعرض لعاصفة الحزم، لا بإنكار ولا بتأييد، فهو ساكت بالنسبة لعاصفة الحزم. هذا بالنسبة في الظاهر الأمر. ومن نقل عن الإمام أنه يستنكر عاصفة الحزم من بعد رمضان إلى الآن فهو كاذب مفتر. وأنا جلست مع الشيخ الإمام بعد الخطبة المشار إليها، فقال: ما أقصد أحدا يا أبا مالك، وعلينا ضغوط، ما أقصد أحدا. ثم قلت أمامه: إن نعال الجيش السعودي السني في اليمن خير من عمائم فارس، فسكت ولم ينكر ذلك، والحمد لله رب العالمين.